كل شتاء وانتم طيبين. ان شاء الله النهارده هتكلم على انواع الكحة في فصل الشتاء، وكل نوع ليه سبب، بعض الاسباب من الامراض، وكل مرض بيبقى ليه علاج محدد. اول حاجة اللي هي الكحة المنبوحة. الكحة المنبوحة ده كحة شديدة جدا، بيبقى صوت منبوح جامد، بيبقى خاصة بالليل مصاحبة بشهيق جامد للطفل، او مصاحبة ان الطفل بياخد نفس جامد، ودي بيبقى اسبابها اللي هو التهاب فيروسي في الحنجرة او الاحبال الصوتية، او ممكن يكون التحسس في الحنجرة او الاحبال الصوتية. في سبب ثالث اللي هو الالتهاب البكتيري للسان المزمار. الالتهاب البكتيري ده مرض شديد جدا، احيانا الطفل بيحتاج للعلاج في غرفة العمليات عشان يركبوا له انبوبة حنجرية عشان يأمنوا ممرات الهواء لإنقاذ حياته. الكحة اللي بعد كده اللي هي السعال الديكي. السعال الديكي عبارة عن كذا كحة متتابعة مصاحبة لترجيع أو لصوت شهيق عامل زي صوت الديك. ده بيبقى التهاب بكتيري بيحتاج لمضاد حيوي. الكحة اللي بعد كده اللي مصاحبة بصوت تزييق أو تصفير في التنفس، ودي أسبابها السبب المشهور طبعا اللي هو الربو أو حساسية الصدر، بس في أسباب تانية بتعمل صوت التزييق ده زي النزلات الشعبية، وزي الالتهاب الشعيبي أو القصيبي اللي بيجي للأطفال اللي هم الرضع، وممكن برضو نسمع صوت تزييق أو تصفير في صدر الطفل لما الطفل يشرق بجسم غريب زي الخرز أو السبحة أو المكسرات. السعال أو الكحة المفاجئة ده بيبقى نتيجة لأن الطفل بيشرق بجسم غريب زي الخرز زي السبحة زي المكسرات. الطفل يكون كويس جدا قاعد في أمان الله، فجأة نلاقيه بيكح كحة شديدة جدا، ولو الأهل مش حاضرين وقت إن الوقت الطفل شرق بالحاجة دي التشخيص هيتأخر، ممكن يقعد شهور عقبال ما نكتشف إن الطفل شرق بجسم غريب. العلاج بتاعه طبعا ان احنا بنطلع الجسم الغريب ده عن طريق المنظار بتاع الرئة. الكحة الليلية. الكحة الليلية سببها حاجتين اتنين، يا اما في رشح في الانف فالطفل وهو نايم الرشح ده بيروح نازل على ممرات الهواء فيسبب الكحة اللي هي منتصف الليل. السبب التاني ممكن يكون الطفل عنده ربو او حساسية، وممكن الطفل بتاع الربو او الحساسيه يجيله كحه ليليه من غير ما يجيله التزييق اللي احنا قلنا عليه او التصفير. فمش معنى ان طفلك ما عندوش تصفير في الصدر ان هو ما عندوش حساسيه. طب ايه هي الكحه النهاريه؟ الكحه النهاريه دي بتيجي نتيجه لنزلات شعبيه، نتيجه برضو لحساسيه الصدر، ممكن تيجي برضو لو الطفل تعرض لهواء بارد، يبقى مثلا تلاقيه في البيت كويس اول اللي بينزل في الهواء البارد يكح كحة شديدة. الكحة اللي هي بتيجي مع الحرارة، لو الحرارة بسيطة والطفل نشيط الى حد ما مع شوية رشح بسيط، ده بيبقى نتيجة لالتهاب ممرات الهواء العليا. اما لو الحرارة شديدة جدا والطفل تعبان وهزلان وكمان عنده صعوبة في التنفس، لا دي تشككني في التهاب رئوي ويجب استشارة الطبيب فورا. الكحة اللي هي معاها ترجيع. الكحة اللي معاها ترجيع ممكن تيجي مع اي كحة مستمرة، وده النتيجة ان الكحة بتنبه منعكس القيء او الجاج ريفلكس، وده عادي مع اي كحة. كمان احنا قلنا ان ممكن الكحة تعمل ترجيع في حالات السعال الديكي، ودي من ضمن الحاجات اللي بتشخص السعال الديكي، او ممكن يكون الطفل لو عنده ربو يرجع عادي مع الكحة.